يعني ضاع كل تعبنا، هاي اللي التأثير، راحت كل شيء نملكه بالحياة. يعني خراب بيت، راح بيتي، صوب زوجي، أولادي عانوا. عندي هسه أنا طفل بده عمليتين، شظية بالعمود الفقري وشظية بإيده ما تطلع هسه عينه لا يصير عمره 18 سنة. عندي ابني الكبير يعاني زيد بشظية بوجهه. حالة يعني شكون أريد أقول لك، يعني من فوق لتحت صفينا. بالنسبة للهلال ما قصر معانا، جابوا لنا المعونة الغذائية، جابوا لنا الدواشق اللي ننام عليها الصحية، عدة المطبخ، ما قام يقصر الهلال معانا. أتمنى المستقبل يشيلون الأولاد اللي طلعوا الجيل الجديد، هم اللي نشوف بيهم الحياة ونشوف البلد ترجع مثل أول أحسن، ترجع الحياة على طبيعتها.